مرحبا اصدقائنا، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير، ورجعنا لكم فيديو جديد. اليوم عيني شنو الفيديو؟ بناء على طلب المتابعين، كتبوا لي بال live، قالوا لي دنيا نريد المسخن الفلسطيني، الطريقة والتحدي، وكتبت لهم تم وتم يابا اليوم، واحلى مسخن فلسطيني المتابعين. يا ابطال، رجعنا لكم تحدي جديد. طبعا انا تاخرت عليكم، يعني شوية اصور هيك لقطات. يابا هذا اليوم المسخن شلونه؟ ارقى اكله بالله العظيم. ها عيني. يا يما، الحموضة اللي بالدجاج موت موت. الجنة. جدد. جدب الجبن والتوست. الجبن والتوست. يا ربي. يابا خرافيه. توست. لازم نصب الشمس غير اول بالجبن. أنا أريد بصل يلا. هواي. اعطيهم اعطيهم. طبعا حتى الخبز سويته بالبيت، سويته مو مثل خبزنا، مثل خبزهم، والطريقة نفسها. الطريقة راح تنزل لكم ها قناة اليوميات، يوميات دنيا محمد، او يجوز نزلت قبل التحدي. الحموضة والبصل والدجاج صايرات شيء ما ينوصف. بس والله. الطعم نفس اللي طلبناه من المطعم لو اطيب؟ اطيب. للعافية. احنا حطينا سماق اكثر. والله. اي، حطينا سماق هواية. طبعا انا مو هالقد ويا الدجاج، يعني ما احبه هوايه، بس هسه صاير طعمه غير شكل. الف رحمه على والديك، والله يكثر من امثالك. بالعافية. كلش هواي يكثر من امثالك. الف عافية، شو اسوي؟ يا يما. يتعب ابو جزمة وياكل ابو كلاس. اوه، انت مش دي يلا بالله قصفتني عبر القارات. ها، يقولون نريد الشعر سويتوه هذا مال سمكة. عصفور، ايه. سمكة وتحب عصفور وتحكم بهاي. ايه، هاي يردوها. عالشجرة تبني البيت لو تبني بالماي. ايه. عالشجرة ما مامون والبحر مده. ايه. بالقلب خلي يبنون بيت المودة. ايه. ايه، يقولون الحيرة مو بالبيت، بالخلفة شو تصير؟ طير ويغط بالماي لو سمكة وتطير. بعد. هو هذا يردونه. هو هواي هواي يعني، بس انا ما اتذكر منه، بس دنيس. ها عيني. شو تريد؟ شو يريد؟ خاشوقة؟ ما لازم ياكل تحكي. بالخاشوقة هذا. هاي ياكل بالايد مثل الاسود. ايه. صدق انا طبعاً. خاشوقة ما صرف لدجاج. شنو صاير مثل الكيك الخبز. صدق والله. والله. والله يخبر الدجاج الخوذ. يا الدجاج. طبعا يا لغة حكي. عنوش ايش حكى؟ ما ادري. ايش قلت بابا؟ شلون تعطيني قد الدجاج والله؟ يخبر الدجاج والخبز. خضرة عندنا، ليش ما جبتوه؟ ناكل بس مسخن؟ وعندنا طرشي وعندنا اي. هذا. والله كل شيء عندنا. يلا، لان هو ال main character. الخبز عبالك مو خبز. والله. لا. الخبز لا. هذا المعون نحط بيه عظام عادي. اي خلي. خبز. والله صدق. مو خبز. آه. شوف شلون الخبز، ها شريت. نعم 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 نعم، ايه. خبز آدم. عيشينهم شموسه. عافية. اي، هذا خبز حبيبي، اكل. اي. قاعد. كك إيه. اي، بالعافية. حنوش بعدنا هيك كذا كلمة هاي بالجوجل احكي ويانا. ماما، عاشت ايدي شو. بالعافية. تجنن. الدنيا يريد بصل هنا تخليني. ها. ولو انتم ما ماكله هسه. عادي عادي. جبن توست بي. ها يا ربع، تخبل. اي، خبل وتجنن هالمسخن فلسطيني. يا يما يا. طيب. شلون اشوفكم هاي القطعة؟ شوف. شلونها؟ يابا ما يقبلون على ذاك التحدي، يقولون قصير، ما نريد هيجي. اي، يردون تحدي طويل. ويلي، بس والله انصحكم تجربونه. يخبر. مو خبز واي. إيه. خبز واي. هذا أكلة أنا أحبها، يعني هي طيبة. ها. إيه. مو ذا اكله ما تحبها، يعني انها مو طيبة عندنا؟ عندك طيبة قصده. إيه. لا، العالم كلها. أنا عندي بس طيبة. الدنيا بيها حموضه، حنوش يحكي. ايه. قطع كلامك بكرك. ها. بيها حموضه مو طبيعية. هذا مش سويت ماما. انا ليش ما تقعدي هناك؟ لا. ادم، قلت لهم يا ابطال؟ لا. قل لهم. لا. انطيني منك شويه. اعطيك. هذا. ليش؟ ادم، اعطيني شويه. ادم، wow دنيا. ماما، كل خبز. مو مجاملة بالله. ايه، هسه ماما، هاك محمد، هاك. اي والله، رحمة الله والديك. خل اعطيك خبزة، هاك. ايش دعوة؟ كل يوم اول، بس اللي يموت يخسر. واي. هواي، اي ادم. يا يابا، هاي من هنا تموت تموت تموت، لازم تشوفوها. حار، بعده حار. اي بس هاي. تفضل والله. اي. ماما. اي حبيبي، هسه. بيتزا. اي، مثل مثل البيتزا. البيتزا، اي. هاك. من جبناه من المطعم ابيض، انا اتذكر يختلف عن هذا. هذا ابيض. وحمصته هواي بالفرن. الجمال. اي والله، ايش عجب حنوش، حبيت الاكله. طيبة. والله. إيه. خبز ماما. اي والله، صدق. صح. طبعا احنا هاي الاكله مسوينها قبل سنه، مو لو اكثر. ايه، مسوينها وطالبيها من المطعم هم. قناة اليوميات هم موجودة من قبل سنة. بوقتها سويتي لنا وراها بفتره. اي، انا باول مرة طلبناها وبعدين سويتها. مو صحيح؟ اي. اي. ولان الفيديو صار مليون ولان المتابع طلبها، خلاص تم. اي، يعني احنا مسوينها مرتين قبل هسه. بس لك طيبة. مرة طلبناها ومرة شو اسمه. اي، انا اتذكرها. سويناها. يا يابا، لو بس تبرد شويه، بس صاير بالطعم دنيا، شلون صار؟ ها عيني؟ شوفوا الطريقة. لا صدق. لازم تشوف الطريقة حتى تعرف. بصل وسماق. حلشتني هاي. دجاج، شلون هيك؟ بس صدق wow دنيا، اريد تعال تسوي لنا ذيك الاكله دنيا، حطي لي بصل. شنو هي؟ الاكله ذيك مسخن، هاي مسخن. لا، هاي ذيك مسخن. شو اسمها؟ المنسف. الاردني، المنسف. المنسف. الاردني ان شاء الله. هاي مال الواحد يشتغل عماله وياكل من عندها. حبايبي، اللايكات ان شاء الله بقد المشاهدات، هذا الفيديو لازم يصعد ترند وانتوا تعرفون بعد. شوفوا دنيا شلون هيك. يقول انتم ما تشوفون، بدي اشوفكم، شوف شلون. شبع بسرعة. إيه، اطيب شيء البصل. البصل حكايه. وغرقانه بزيت الزيتون. بابا، نمي. نعم، اي والله يا ابوي، هاي لفه انتحاريه. لا، اسم الله علينا يا بس اهمكم العافيه حبايبي، نريد تشجيع وتفاعل وتكتبوا لي شنو الاكلات اللي تريدوها. بس مو تقولوا لي سمك وهاي سمك، خلاص بعد راح. بعد ما نسوي سمك بالقناه، هواي سوينا. اختاروا لنا اكلات من دول عربيه انتم تحبوها. هو اكو دولة عربية ما مسوين منها؟ وايد. ادم، wow. ما اكل. لا، مسوين مصر، مو؟ لبنان. اي. لبنان ما مسوين، صح. شنو هي الاكله اللبنانيه؟ حمص. الفاهيتا. لا. فاهيتا. اكو وحدة ايش مرة. الفاهيتا طيبة، تصير تحدي حلو. الفاهيتا شلون صايره؟ سويتها لكم ذاك اليوم. ولبنانية هي هاي؟ اقول ليش اسمها هيجي. كتبوا لنا اكلات لبنانيه، انا اعرف اخواننا اللبنانيين اكلاتهم كلها cute. شلون سويتي لنا؟ فاهيتا هاي جبتها جاهزه من المحل هذا بالدورتموند. فاهيتا. ها. اي فاهيتا. اي بالله شلونها؟ لحم دجاج وخضار. صدق طيبة كانت. اي. اي ذكرتها. اي. تردوها تحدي؟ اذا تردوها قولوا. ادم ايش بيك كوكو؟ نمي. نمي؟ شبعت وكنت بسمع واحد. بالعافية. هي تشبع والله. خبز. ها خبز. ماما. كوكو؟ بابا ليش تاخذ الكوكو مال ادم؟ ما اخذت الكوكو والله، دا اخذ خبز. ها. اكل محمد باثري. انا ما اقدر بعد اكل خبز. احبه والله شبعت. هاي الأخيرة. اتحدى لي اكل اكثر من هيك. اي ما نقدر لانه بيها هواي زيت زيتون. هاي الخبزة مال ادم راح اكلها. لا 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 لا. لا لا. آدم. هاي المرة ما تعبت. انطيني مال حنوش، مال حنوش معه خليه بيه. تتعاقب. انا هاي المرة ما تعبت. ما حد يتعاقب. هي وين هالاكله؟ تريد هاي تاكلها؟ ما حد اكلها. الرقبة؟ إيه. ماما نامي. بالعافية حبيبي. بس هي فارغة. بابا قط. لا كله لحم. شلون سبع ادم؟ دق لحم. ما اقدر بعد ولا مو لك عبالي اكلها كلها. ايه ما يصير لك ادم. قط انا. تشبع. ايه تشبع. ما تشبع. لا عاد كلها هاي كلها عندنا. يلا هاي اخر وحده متروسه دهن. اي لان منها شوية وبعدها هي. اخوانا الفلسطينيين سووا هاي الاكلة السود. والله بطل حنوش. قلت قاعدة عالية واحكي عن حكي هاي لسه ذكرى. انت شبعت ادم؟ لا. قاعدة عالية واحكي حكي كبار. الدنيا هذا البصل حرامات. انت ما سويت. ما شبعت؟ الحمد لله والشكر. شبعت دوم؟ ليش؟ اكل انا هالخبزه؟ لا وبس. دنيا راح ابوق الخبزة مال ادم. لا التحدي ما خلص، ادم بعده ياكل. انا هم. ما دام ادم ياكل التحدي ما خلصان. يلا يلا يا ابطال. يلا البطل اليوم. يلا ادم. 1 2 3 يا ابطال. يلا. لا. يلا اكل حبيبي. اي ما تريد بصل؟ والله كلش طيب بس المشكلة بعد ما اقدر. هو مدهين. اي والله. يلا ابوي هكذا. وانا عاد قلت الف الحمد لله والشكر يا رب، زيدها وكثر شواديدها. يعني بالنسبة لهاي الاكلة المفروض 10 نفرات هيك. اي والله واشبع كل جوعان. خلصت؟ يا رب العالمين. اللهم ادم خلص. شبعتي بالعافية. يلا تقول لهم bye bye المتابعين. bye bye. انتظرونا بالتحدي الجاي. انتبه انتبه تاكل شيء. ولهنا يا ابطال وصلنا لنهاية التحدي، لا تنسون هذا الفيديو لازم المشاهدات بقد اللايكات واللايكات بقد المشاهدات، وتشاركونا بقد اللايكات وبقد المشاهدات، خاصة هذا الفيديو انتم تعرفون. وكتبوا لنا اكله من دولة عربية. نحبكم كومات وانتظرونا بالتحدي الجاي. نحبكم. لا قلت بحبكم. لا هاي بعدنا ما مسوين الاكلة مال لبنان. اللبنانية قمنا نحكي لبناني. نحبكم كومات وانتظرونا بالتحدي الجاي. bye bye.